ما علينا إلا أن نكثر من الدعاء إلى الله أن ينصر الحق اللهم نصر الحق في كل مكان اللهم وأدل الباطل والمبطلين يا رب العالمين وإن شاء الله سوف يتجل الله علينا بلطفه وبرحمته فاللهم يا رب العالمين اللهم إننا تبرأنا من حولنا وتبرأنا من قوتنا وأيقنا بأن حولك وقوتك هي كل شيء اللهم أرنا عجائب لطفك وغرائب حكمتك إنك على كل شيء قدير اللهم التف بنا يا كريم في تيسير كل أمر عسير يا لطيف يا لطيف التف بنا في تيسير كل أمر عسير اللهم التف بنا في تيسير كل أمر عسير فإن تيسير اليسير تيسير العسير عليك سهل يسير اللهم إننا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين يا من قلت وقولك الحق الله لطيف بعباده الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز فاللهم التف بنا يا رب العالمين يا من لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير اللهم يا دل جلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين إن عبادك الضعفاء المدنبين نستغفرك ونتوب إليك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا اللهم يا رحمن يا رحيم يا صاحب اللطف الخفي بك نستعين ونكتفي يا صاحب اللطف الخفي بك نستعين ونكتفي يا صاحب اللطف الخفي بك نستعين ونكتفي يا الله يا الله يا من لطفه بخلقه شامل يا الله يا خيره لعباده واصل يا الله يا من ستره على الكل سابل يا الله اللهم أخرجنا من دائرة الضيق إلى أوسع الطريق يا رحمن يا رحيم أممنا مما نخاف اللهم أممنا وأمم أبناءنا وأحبابنا مما نخاف يا لطيف لا فرج إلا فرجك لا لطف إلا لطفك فرج عنا كل هم وغم وكرم وارفع عنا هذه المحنة اللهم ارفع عنا هذه المحنة وارفع عنا هذه البلية اللهم ارفع عنا هذه البلية وادفعها بيدك القوية اللهم ادفعها بيدك القوية إنك على كل شيء قدير يا أرحم الراحمين يا رب العالمين أنت أقرب من كل قريب وأنت أكرم من كل كريم وأنت أشود من كل جوان وأنت أحفظ من كل حفظ اللهم ألطف بنا يا رب العالمين نسألك بحق إسمك اللطيف أن تلطف بنا يا رحمن الرحيم ادفع عنا البلاء وارفع عنا الوباء يا حنان ويا منان يا عظيم الشان يا من سبحت له السماوات بأكنفها والبحار بأمواجها والحيتان بلغاتها والنجوم في سمائها والأشجار بأصولها والسماوات السبع ومن فيهن والأراضين ومن عليهن يا رب العالمين لا فرج إلا فرجك ولا لطف إلا لطفك ففرج عنا جميعا هذا الهم والغم والكرم ورفع عنا هذه المحنة وهذه البلية وادفعها بذك القوية يا رحمن يا رحيم يا من قلت وقولك الحق الله لطيف بعباده الله لطيف بعباده ألطف بنا يا رب ألطف بعبادك المستضعفين إننا تائبون اللهم إننا تبنى إليك نستغفرك يا رب من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعترف بين يديك بخطاينا لم نخطئ إلا لأننا نوقن بأنك غفور ورحيم اللهم يا رب بحق قولك ولا يؤده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم إنا نستجير بك ونستغيط بك يا رحمن يا من قلت وقولك الحق والله من ورائهم محيط والله من ورائهم محيط والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ يا حنان يا منان يا من قلت وقولك الحق فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف اللهم إنا نعبدك يا صحب البيت اللهم أطعمنا من جوع أطعم عبادك الفقراء وأطعم عبادك المسائين من جوع اللهم يا رب قلت وقولك الحق ونحن نصدق كل كلام تقوله يا من قلت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف يا رب إن عبدا لك يشعرون بالخوف ويقتلهم من جوع وأنت رب البيت لا قبلة لنا سوى بيتك يا رحمن يا رحيم وعجل لنا بالفرج يا عفو يا غفور يا حنان يا منان يا رب العالمين نسألك اللهم أن تؤمن روعاتنا وتفرج كرمنا وتتجاوز عن زلاتنا اللهم تجاوز عن زلاتنا وارحم نعفنا اللهم ارحم نعفنا بين يديك اللهم ارحم نعفنا بين يديك اللهم يا رب جعلنا من كل ضيق فرج ومن كل هم مخرج يا لطيف التفبد فيما جرت به المقادير يا لطيف التفبد فيما جرت به المقادير يا رب يا كريم يا من تعلم ما تكن الصدور يا من اسمه العزيز الغفور نسألك اللهم بحق الطور وكتاب المستور في رق منشور والبيت المعمور أن تلطفين بنا في هذا الأمر المقدور إنه مقدور عليك الرب إنك قادر على كل شيء وعبادك لا يقدرون آمنا بالمكتوب والمقدر كله من عند ربنا يا عزيز يا غفور يا من إله تسير الأمور اللهم عجلنا بالفرج اللهم عجلنا بالفرج اللهم عجلنا بالفرج اللهم يا حنان يا منان اللهم يا دا الجلال والإكرام فرج عنا بجاه النبي المصطفى الكريم يا من قلت وقلحك حق إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آبدوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم إننا نتوسل إليك بالصلاة على مولانا رسول الله اللهم إننا نتوسل إليك بالصلاة على حبيبنا رسول الله اللهم إننا نتوسل إليك بشفيائنا محمد بن عبد الله اللهم يا رب العالمين ارفع عنا البلاء وادفع عنا الوباء وارفع عنا الغلاء إنك على كل شيء قدير وإنك بالإجابة جدير يا حنان يا منام بك استعنا فأعنا وبك استغنينا فأغننا وعليك توكلنا فاكفنا يا رحمة الدنيا والآخرة ورحمهما إننا عبادك الضعفاء جئنا ببابك يا رب نشعر بالدل والهوان بين يديك ونحن أسيرين بين يديك على عتمة بابك اللهم إننا نحن مساكين ونحن يا رب العالمين أمرتنا بالإحسان إلى المسكين فنحن مساكين بين يديك اللهم إننا ضيوفك وأمرتنا بإكرم الطيف فأكرمنا يا أرحم الراحمين يا غيات المستغيثين يا غيات المستغيثين يا شيشف كل كرب يا كاشف كرب المكروبين يا كاشف كرب المكروبين يا طالب المستغفرين إننا نستغفرك ونتوب إليك ربنا آمننا واعترفنا بدنوبنا فارفعنا هذا البلاء والمباب اللهم عندنا ببابك واقفون يا غافرا للمدنبين نعترف يا رب بكل دنوبنا يا أرحم الراحمين اللهم يا دل جلال والإكرام عجلنا بالفرج اللهم عجلنا بالفرج مولانا إلهنا أنت ربنا ونحن عبادك وهل يرحم العبد إلا الرب لا يرحم العبد إلا الرب مولانا إلهنا أنت القوي ونحن الضعفاء وهل يرحم الضعف إلا القوي يا رب مولانا وإلهنا أنت المالك ونحن المملوكين وهل يرحم المملوك إلا المالك يا رب مولانا وإلهنا أنت العزيز ونحن الأذي الله وهل يرحم الأذي الله إلا العزيز يا رب مولانا أنت الكريم ونحن الوأماء فهل يرحم الوأماء إلا الكريم يا رب العالمين ربانا أنت الرزاق ونحن المرزوقين المحرومين فهل يرحم المرزوقين إلا الرزاق يا ذا الجلال والإكرام الأمان الأمان يا نهل الجلال والإكرام الأمان الأمان يا نهل الجلال والإكرام الأمان الأمان اللهم تفضل علينا برحمتك الواسعة وقل تدعوني أستجب لكم وإنك لا تخلف المعاد تفرج همومنا واكشف غمنا اللهم واحفظنا واحفظ بلدنا وسائر ملد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب بحق كرمك الخفي وبحق اسمك الأعظم نسألك اللهم أن تحجل لنا بالفرج اللهم بحق كرمك الخفي وحق اسمك الأعظم أن تعجل لنا بالفرج اللهم عجل لنا بالفرج يا رحمن يا رحيم عجل لنا بالفرج بفضلك وجودك وكرمك وعزك إنك على كل شيء قدير وإنك من الاجتجامة جدير اللهم قلت وقال ألك الحق إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلى عليه وسلموا تسليما اجعل يا مولانا أفضل الصلوات وأنمى البركات وأزكى التحيات في جميع الأوقات على أشرف المخلوقات سيدنا ومولانا محمد اللهم يا رب نسألك يا كريم أن تشفع فينا سيدنا محمد اللهم شفع فينا سيدنا محمد في الدنيا قبل الآخرة اللهم عجل لنا بالفرج يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين اللهم بجاه النبي المصطفى عجل لنا بالفرج اللهم عجل لنا بالفرج بجاه النبي المصطفى يا رحمن يا رحيم صل وسلم على الحبيب الشفيع صل وسلم على الحبيب الشفيع اللهم صل وسلم على الحبيب الشفيع صل وسلم على الحبيب الشفيع اللهم صل وسلم على الحبيب الشفيع بجاهه عندك وعزته عندك وكرمه عندك فرج عندنا يا رب العالمين يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين يا الحنان يا منات غدد الخميس وعبادك سوف يصومون في أول شعبان عبادة لك وخضوعا لجلالك فلا تخزين يا رب العالمين بجاه النبي المصطفى الأميم يا أحباب الكرام صلوا كثير على رسول الله صلوا عليه فإنه الشفيع في الدنيا وفي الآخرة وربنا عز وجل إذا سمع شفاعة النبي الكريم فإنه يرفع وعند هذا البلاء في العاجل القريب فصلوا شبيعا على رسول الله